كندور انا وواحد صديقتي في كراج علال، خولنا صاك ديال الذهب لواحد الشيخه من الطوموبيل، شدونا عاوتاني. ديك الساعه كان باقي السجل المدني محلول. شهدت فينا مولات الصاك، دوزنا 8 شهور ما حيدولنا في السيناء حتى نهار. خرجنا في الشده الثالثه شدوني على السرقه البهلوانيه. اشنو كتعني السرقه البهلوانيه؟ يعني كتخدم بصبعانك، كتجبد عليه من الواد، من الحاف، من الطيز، من بتي بوش. من البتي بوش كتقدري تجبدي ديك الساعه كنتي كتقدري تجبدي؟ خرج كان سرق الى حصلني الشلح بدرب عمر، كنرد ليه الكارطونه وكنجبد عليه 7 النقشات باش ومعايا اللي في جنبي مكالين عليا، كنرد ليه كارطونته ولا داكشي اللي ديت ليه وكنجبد عليه 7 النقشات باش يمشي بحالو، ما ينوضش عليا الفرطه وما يحياش عليا. وإلا ما شافكش ولا ما شافنيش حلال عليا. فاني دبوله حمراء كنا كناكلوه، الحشيش هو كنكميوه نفرقعو به، وكنا الشراب تال ساليو ونكملو نجيبو قريعات نقيين ولا بيرات. كل مره كيهبطوك ب 48 ساعه. هذيك 48 ساعه قتلوني بها، عندي شي 1048 ساعه بقاو يجمعوا لي في 48 ساعه، يجمعوا لي في 48 ساعه لدرجه صيفطوني بها للمحكمه وما خلاوش الوكيل يطلقني. جا تبعني اوفيسي من لابيجي تيكون مع الحاج فريد، تبعني حتى للجيول وكتب لي اعتقال. ما كيعرفش راني عندي الموس ولا عندي 7 النقشات ولا بوانيرا. واحد 3 ما كيجي فاش يهدر حتى كنعطيه صافي. والله يعاون الله يعاون، بغيتي ديكلاري سير غنمشي للحبس، ما بغيتيش ديكلاري انا غنبقى في السيفيل. ما لقيناش اللي ردنا عقلنا، لقينا اللي زيدنا في طويل. يلا نمشيو لهاد البار، يلا نمشيو لهاد السينما، يلا نمشيو لهاد القهوه، يلا نمشيو لنا، لدرجه الواحد ما بقاش واعي اش كيدير. السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في قناة دريبي تيفي. معنا الأخت أمينة، سجينة سابقة لعدة مرات، تائبة بوجه غير مكشوف. الأخت أمينة في سن المراهقة والطيش والاندفاع وقلة العقل تأثرت وتجرت لعالم الانحراف بشتى أنواعه. هذا العالم ديال الانحراف جر الأخت أمينة لعالم السجون تقريبا 11 مرة. الأخت أمينة في هذه الحلقة بغات تفتح لنا قلبها وتحكي لنا على كواليس الحياة ديالها داخل غيابات السجون، وبغات كذلك تنصح هذا الجيل اللي جاي في الجهد، دراري ودريات، باش ما يطيحوش في نفس الغلط اللي طاحت فيه هي، وكذلك بغات الناس ياخذوها عبرة وما ياخذوهاش قدوة. مرحبا بالأخت أمينة. مرحبا خويا. كي داير اختي؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، كلشي مزيان؟ كلشي لاباس. الأخت أمينة 11 سابقة عاد قدرتي تخرجي من عالم السجون الى عالم الحريه. واش الحبس في ديك الحقبه ما قدرش يصلحك ولا انت ما كانش عندك استعداد تصلحي؟ انا خرجت دريه صغيره لهذا الشيء. انا والديا كانوا كيقريوني، وانا ملي تضربت الوجه ضربني واحد خو صاحبتي، ما بقيتش قادره نقرا وكيعايروني في المدرسه كيقولوا لي مخسره. لحت الادوات ديالي، سمحت بالدراسه ديالي، انسجمت مع الدراري، وليت تنعمر مع الدراري، ما بقيتش نعمر مع الدريات. الوقت اللي دوك الدراري كنت كنعمر معاهم كانوا كيسرقوا. انا الوقت اللي كانوا كيسرقوا انا وليت كنمشي معاهم نسرق. وقع لنا مشكل، مشينا للحبس، مشينا للسجن، دخلنا جنايات، شدونا في السطات وداونا العين علي مؤمن. جاو والدينا وقفوا علينا وداك الشيء، داروا لنا محامي وداروا بانني انا يلا عندي 15 عام، ديك الساعه 87 وانا زيده في 72، يلا عندي 15 عام. وقفوا عليا والديا وداروا عليا محامي وداروني احداث. ودوك الناس اللي كانوا مشدودين معايا خداو الحبس اكثر مني، لحنتش انا وصديقتي واحد الدريه اسمها الزهره حتى هي كانت معايا في التهمه. وقفوا المحاميين نهار الحكام وداك الشيء، خدينا غير 3 شهور. وهذوك الدراري مساكن خداو اكثر منا، والله طلق سراحهم وربي دار الخير. في الشده الثانيه كنت كندور في كراج علال، دخل فيا داك الفيس ديال السرقه. كنت كندور انا وواحد صديقتي في كراج علال، خولنا صاك ديال الذهب لواحد الشيخه من الطوموبيل، شدونا عاوتاني. ديك الساعه كان باقي السجل المدني محلول. شهدت فينا مولات الصاك، خدينا 8 شهور، دوزنا 8 شهور ما حيدولنا في السيناء حتى نهار. خرجنا في الشده الثالثه شدوني على السرقه البهلوانيه.
كنت كندور في الطوبيسات، كنت من هنا كانت الدنيا غافله، كانت الفلوس كانت هادي، كانوا والديا ما بحالهمش، كان با نجار تحيدوا ليه صبعانو، ما بقى اللي يخدم علينا، تمي خدمت علينا مسكينه كتبيعو تشريعها بالجوطيه ما عندهاش. شفت انا وليت يا ربي تسمح لي، انا وليت كنمشي نسرق ونجيب ليهم تا هما، لحيت هما اللي ولدوني ورباوني. اختي امينه قلتي السرقه البهلوانيه، اشنو كتعني السرقه البهلوانيه؟ السيره كيفاش زعما؟ يعني كتخدم صبعانك، كتجبدها ليه من الواد، من الحاف، من الطيز، من بتي بوش. من البتي بوش كتقدري تجبدي ديك الساعه كنتي كتقدري تجبدي؟ وكان كيساعدنا الفرواي الحمر، اش الزوار الحمر اللي كنجيبوه من الخريبكه. نوع ديال الزيزوار. كتحطو كيتحل، كتحطو على الحاجه دغيا. يعني دابا انت دخلتي لهذا العالم ديال الانحراف ودخلتي للسجن صغير، عندك 15 عام. عندي 15 سنه في عمري، تعذبت. نهار دخلت للسجن ديال جنايات، دخلت للسجن ديال عين علي مومن، تكرفسوا عليا الموظفات وتكرفسوا عليا مسجونات، وتضاربت وليت ضاربه وحده، ودخلت الكاشو 15 يوم حتى جاو دارنا، عاد خرجوني بقاو يطلبوا عليا المدير. ديك الساعه كان المدير نجد عبد الله، في 87 كان نجد عبد الله مدير ديال السجن الفلاحي بعين علي مومن. هذيك ملي طلبوه دارنا وداكشي، ضربت 5 ايام في الكاشو، خرجني قال لي ما تبقاش ديري ليا الصداع. دخلني واحد البيت ديال بريفيني، حيت ديك الساعه انا باقا ما محكوماش، باقا جنايات، باقا ما عارفاش اش عندي. دخلني بريفيني، عطاوني باياس، بركوني، قالوا لي ما تبقايش ديري الصداع، الا درتي الصداع راه غندخلوك عاوتاني الكاشو. بركت وحمدت الله وبركت شت الله اش دار ليا تا هو اللي دار ليا. داخل السجن كنتي قبيحه ولا ظريفه؟ الا ما كنتيش قبيحه ياكلوك، كنتي ظريفه راه يوليو يشتفوا عليك ويعطوك تصبني لهم حاشاك مايواتهم، يعطوك جفي لهم تضربي الطواله، تصبني لهم حوايجهم، ديري لهم اي حاجه. كنتي قبيحه راه غادي يحترموك وغادي يعطوك اتساع، عارفينك كضربي. عمرك ضربتي شي واحد؟ ضربه شي 5 داخل السجن ولا خارج السجن؟ داخل الضربه 2 داخل السجن، وكانت غتعاود عليا المحاكمه، داروا ليا كان عندي عام ونص، زادوني 6 شهور، وداروا ليا الموتيف كبير يهرس الصغير، فهمتي؟ بحال اندماج، اندمجوا ليا الحكم، والموتيف ديال العام ونص هرس ليا ديك 6 شهور. واخا عاودي لنا شي طريفه كانت كتوقع لك وانت مثلا كتسرقي ولا كديري شي حاجه في هذا الشيء ديال الانحراف ديالك. اش غنقول لك، كنخرج كنسرق، الا حصلني الشلح بدرب عمر كنرد ليه الكارطونه وكنجبد عليه 7 النقشات باش ومعايا اللي في جنبي مكالين عليا، كنرد ليه كارطونته ولا داكشي اللي ديت ليه، وكنجبد عليه 7 النقشات باش يمشي بحالو، ما ينوضش عليا الفرطه وما يحياش عليا وما ينوض الصداع عليا. وإلا ما شافكش ولا ما شافنيش حلال عليا، كندير الهوندا ولا شي حاجه. ديك الساعه ما كانوا لا طريبورطورات لا والو، كندير الهوندا، كنحطها معنا واحد مول الهوندا داير معنا اليد، كندورو حنايا راه 3 ولا 4، كل كيجيب هذا وكنشدو الهوندا ونديوها. كنا نديوها لواحد السيده تنقولوا لها هي كتسكن في المسيره، راه ولات لاباسا عليها، كانت تشري الخضره، وكنا تنجيبوا لها السلعه حتى من كرتونه الزيزوارات تتخلصنا فيها ب4 المليون. كنا تنجيبوا لها السلعه كنحطوها لها كتعطينا رزقنا كنخرجوا. واش كنتو غير نتوما ولا كانوا عاوتاني وحدين اخرين كيخرجوا معاكم؟ حنا كنا بزاف، ولكن كنتفرقوا، كله كيمشي لقنت، كله كيمشي يدبر على راسو. كاين اللي كيسرق بالليل ديك السرقه الغير موصوفه، وكاين اللي كيسرق بالنهار، كاين اللي كيدير طرومباي، كيدير سرقه بهلوانيه من طرومباي، كاين اللي كيمشي يدير تخمات بحال هكا مدرب عمر كراطان، يدخل للمحلات توابق يدير هنا. المهم راك دابا الشفره فيها انواع فيها تخمالت، فيها البهلوانيه، فيها فول كونفيونس، فول كاليفي، فيها فوليسونس، بزاف انواع السرقه. هي علاش تيقولوا السرقه الموصوفه والسرقه الغير موصوفه. الغير موصوفه هي ديك الواعره اللي تقدر تكون داخل شي دار باغي تخون ويخرج لك شي واحد ناض لك من الدار تقدر تقتلو. والموصوفه والموصوفه هي ديك اللي باينه تخمالت بهلوانيه، داكشي عادي. دابا راه ولا داك السريق ديال كتوقف بنادم كتبقى عليه ديك بالهضره طنطنتي كدير ليه ديالو، هذا السماوي. لا راه عندها سميه اخرى. دابا نتوما ملي كنتو كتخرجوا كديروا السرقه كنتو كتكونوا مخضرين ولا مخدرات؟ من طبيعه الحال
من طبيعة الحال تبلينا بالكارو، تبلينا بالحشيش، تبلينا بالقرقوبي، تبلينا بالشراب، تبلينا بكل شيء بداك الوقت. داك وقت الصغر كان الواحد ما عندوش العقل وفاقد الذاكره ديالو وباغي على الفلوس وباغي يلبس وكان داكشي غالي وكانت فلوس موجوده. بالنسبه للمهلوسات، شنو هما نوع المخدرات اللي كنتو كتستعملوا بزاف ملي كتبغيو تخرجوا تسرقوا؟ واش المهلوسات، واش كان المهلوسات، كان داك الفانيد بولا حمراء كنا كناكلوه. الحشيش تا هو كنكميو نفرقعوا به، وكنا الشراب تا نساليو ونكملو نجيبو قريعات نقيين ولا بويرات ولا هادي لا حنتاش الوقت ديك الساعه ما كانش عندنا الفرصه باش نخدمو، ولا لقينا اللي غادي يردنا عقلنا وقلنا هاد الطريق ما مسلكاكمش، دوزوا لهاد الطريق وهاد الشيء ما دايمش ليكم، سيروا تخدموا وديروا علاش ترجعوا. ما لقيناش اللي ردنا عقلنا، لقينا اللي زيدنا في طويل. يلا نمشيو لهاد البار، يلا نمشيو لهاد السينما، يلا نمشيو لهاد القهوه، يلا نمشيو لنا، لدرجه الواحد ما بقاش واعي اش كيدير. ما لقاش شي واحد اللي غادي يرد ليه عقله ويرد بيه ويقول مسكين نرد ليه عقله في سبيل الله. والو، كينعلي حك الهاويه. حنا كنصحابو الوقت تلقى هكاك، غتبقى الفلوس مشتة علينا وغيبقى الخير موجود وغيبقى وتا السجون تبقى فيهم الماكله وغتبقى فيهم الحشيش والفانيد والشراب ويبقى فيهم اي حاجه. والو، دابا صافي جمعت راسها. دابا الحبس ما بقاش كيف ما كان. لا، دابا الحبس لا ما عندكش ما تاكلش، تخدم كرافه، تجفف العباد الله وتصبر ليهم، وعندك اللي يجيب لك راك تعيش. وداكشي ديال المخدرات وداكشي اللي كنا كنسمعوا في هذاك الحقبه القديمه، لا دابا في الحبس، هاد الحبس ديال دابا ما بقاش. ودابا شنو هو اللي كيخلي السجين ما يبقاش يرجع للسجن؟ يعني شي ملاحظه اللي تخلي السجين ما يبقاش يرجع. الملاحظه اللي تخلي السجين ما يبقاش يرجع للحبس هو ما يمشيوش عنده عائلته، ما يزوروش ويعيش مقهور في الحبس. وهاد الحبس ديال دابا ما فيه لا ماكله لا حتى حاجه، ما حتى حاجه. صافي كاين هاد المدير اللي كاين زامط ليا المساجين، يعني حتى حاجه ما بقى تدخل. بغيتي تدخل سوق راسك راه دوز هاد المره الحبس، تخرج راه ما تبقاش قادر ترجع ليه لحنت دوزتي فيه العذاب. هذا هو الحبس ديال العذاب، هو هذا الحبس ديال دابا. دابا في صالح المسجون الحبس خاصو يكون مزير ولا مرخوف؟ صالح المسجون خصو الحبس يكون مرخوف، يدير ما بغا تا هو يدبر على راسو، تا هو من هنا من يدير قويميلتو وهادي. لا، اللي بغيت نقول لك دابا المسجون باش ما يبقاش يرجع للسجن، واش خاصو الحبس يكون مزير من الداخل ولا يكون مرخوف؟ خاصو يكون مزير ومزموط باش ما يبقاش يدخل الحبس ولا يفكر يدير شي حاجه اللي غتدخلو لذاك القنت. نادم الا كان واعي وعنده العقل وهادي، الا تشد مره ولا ما عمرو تشد يشوف دوك اللي مشدودين ساكن اشواق عليهم. كاين موظف اللي يقول لك سير لامك ريح لها عيالك، والديك شرفه، والديك حجاج، راه انت اللي خرجتي عليهم. كاين اللي يبدا يضرب فيك، كاين اللي يدفعك، كاين اللي يقول لك بزاف د الحوايج. الحبس دابا حاليا هاد الجيل الصاعد وهاد الشيء اللي فيه دابا كنطلب منه وكنطلب من الله سبحانه وتعالى يبعدوا من طريق الحبس، ما يديروش شي حاجه اللي تدخلهم للحبس، لان الحبس راه فيه التكرفيس وفيه العذاب وفيه كل شيء. دابا شكون اللي كيتكرفس في الحبس؟ الوالدين هما اللي كيتكرفسوا على برا، هما الاولين اكثر من المسجون. والمساجين اللي كيتكرفسوا هما اللي ما كاينش عندهم ساكن حتى واحد، اللي ولاد بالنيكس يقول لهم ولاد بالنيكس. يعني هذوك هما اللي كيتمحنوا هذوك كيتعذبوا ويضربوا الكرفي ويجفوا لهاد الناس وما يخليوهم يديروا ليهم باش ياخذوا كارو ويعطيوهم ما ياكلوا، يعطيوهم دوينينات ويعطيوهم مينيضه ويعطيوهم ساشيات نيدو وهادي وهادي. غادي نخرجوا من الحبس وغادي نقول لك واحد الظاهره ولينا كنعيشوها بزاف في الاحياء الشعبيه، هو التعاطي للمهلوسات، الفاني بواحد الشكل كبير وحتى من جهه الدريات. دابا شنو هو السبب اللي كيخلي الفتيات ولاو كيستعملوا المهلوسات؟ كاينين كل وحده وعلاش كتستعملها. كاين اللي كتستعملها على قبل مسكينه دارهم ما عندهمش، كتبغي تخرج تدبر بها وتخرج تجيب حتى هي مصروفها، وكاين اللي كتستعملها حتى هي بغات تخرج للزنقه هكاك عمدا، بغات حتى هي تذوق هادي وتذوق هادي. وكاينه مسكينه اللي كتكون عا مجروره جارينها معاهم، اللي داروها هما كديرها معاهم. هاد الفتيات ديال دابا كلهم تعاطاو الحشيش، تعاطاو الشراب، تعاطاو الهلواسه، تعاطاو الغبره، تعاطاو لاي حاجه، حتى السيليسيون تعاطاو ليه. والسيليسيون علاش تعاطاو ليه بزاف؟ لا حيت رخيص، داير 10 دراهم، ارخص بليا. وكتطلع ولا ما كتطلعش؟ كتجيب لادوز، هي عندها لادوز ديالها وما عندها شي تاثير على الصحه مع المده؟ عندها تاثير على الصدر وعلى الريه.
عندها التاثير ديالها. دابا واحد المثال كيقولوا الداخل للسجن مفقود والخارج مولود. واش هذا المثال صحيح؟ صحيح. كتدخل الحبس ما كتعرف راسك واش غتخرج عند والديك ولا ما غتخرج. كنتي محكوم مده قليله كتبقى على بالك راك باغي تدخل الزنقه، ولكن الا كنتي محكوم بمده كثيره كتقول نقدر نخرج لدارنا ولا نقدر نموت في الحبس ولا نقدر منين نبغي نخرج نلقى امي ولا با ماتوا ليا. هذا هو المسجون فاش كيتضر بصحته. الاخت امينه، ملي كنتو في السجن كيفاش كنتو كدوزوا الوقت؟ ملي كنا في السجن اسيدي كنا كندوزو الوقت، ما كانش عندنا داك الوقت التلفازه الوقت اللي كنا حنا داخلين الحبس، كندوزو الوقت مع بعضياتنا، نوضو نشعلو الفتيله، نطيبو شي طوق ديال اتاي ولا نطيبو شي قازانه ولا نوضو نقراو شي كتياب ولا شي سيداتي الا كانت، ونوضو نلعبو ديك الكارطه، كنشدو دوك الوراق ديال السكر. طوق قلتي طوق، شنو هي طوق؟ طوق هو البراد ديال اتاي، داك الحك الطويل اللي كيصاوبوا فيه دابا الحلوى ديال الغراف. وقازانه قلتي قازانه؟ قازانه هي واحد كيعطيوها لك تما كينيت واحد السويبيره وبحال ديك الصفاره ديال الكوكوط، ديك الكسكاس ديال الكوكوط من تحت وفيها اليدين مسدوده، هذيك هي القازانه. كنتو كتغنيو وكنتو كتشطحوا كنغنيو فوقتنا، والموظفات كيجيو، كاين اللي كيشطح معنا، كاين اللي كيدير لنا قوسيني حتى الغدا نخرجوا عند المدير ناكلوا العصا. كيفاش اش كيديروا لكم؟ قوسيني. شنو هي قوسيني؟ يعني كتجي كتبرى منا، كتقول لنا نتوما ما بغيتوش تحشموا، كتسد علينا البلاندي، غد ليه كتجي المديره كتخرجنا عندها حيت بقيتو كتشطحوا وكتغنيو. كنشطحوا هي سكتنا سكتوا، حنا ما سكتناش. وكانت عندكم شي اغاني خاصه كتغنيوها في الحبس ولا اغاني بيدونسيين ديال الحبس؟ بحال اش بيدونسيين؟ بحال يا ظالمني ما نسمح لك على طول الزمان، بحال اش قولي لنا شي مقطع من هذه. يا ظالمني ما نسمح لك على طول دوام، انا صابر لعذابك وانت فرحان، هضرتي فيا بكلام قاصح وتزيد معاني، وما نسمح ليك يا المرد ما في كمان، واش تسالني وانت قمتي مني قدام العديان وتخلصتي مني، والحبس يا الحاقر كيفاش ندير، والعين باكية ماشي خسارة فيك اللعبة، وانت اللي كويتي قلبي بالنهار، سهران طول ليالي مع لبة جدية حبابسية، سهران طول ليالي مع لبندية سكيرية، والحبس يا الحاقر كيفاش ندير، والحبس يا الحاقر كيفاش ندير. الاخت امينه، ملي دخلتي للسجن ما كنتيش كتكمي؟ لا ما كنتش كنكمي، ولكن ملي ضاربت وقع لي المشكل ودخلت الكاشو وجاو والديا وخرجوني من الكاشو، ديك العصاب وديك المضاربه وداك الشيء، اضطريت نشعل الكارو. انا تبليت من 15 عام وسط الحبس، واللي بلاوني ما نسمحش لهم. الاخت امينه، ملي كنتو كتسرقوا مجموعين، واش كنتي غير بوحدك اللي دريه وسط الدراري ولا كانوا معكم شي دريات اخرين؟ كنت بوحدي اللي دريه وسط الدراري، لحنتاش كنت حاسب راسي انا دري، ما كنتش حاسب راسي دريه، لحنتاش الدريات ما لقيتش فيهم الخير، الدريات حرشوا عليا تضربت في وجهي، الدريات كانوا كيعايروني والمخسره وهادي سيري والفاعله والشفاره وهادي، من تما انا ما بقاش عندي اصلا كاع مع الدريات، وليت تنعمر مع الدراري لدرجه وليت كنخرج نسرق معاهم، وليت كنمشيو فين ما مشاو كنمشي معاهم بحال شي صديق ديالهم. دابا ديك الكلمه اللي قلتي ديال الدريات كانوا كيقولوا لك المخسره هي اللي عقداتك انك ما بغيتي تجمع مع الدريات؟ نجمع مع الدريات، ما بغيتش نكمل الدراسه، ما بغيتش بزاف د الحوايج. الاخت امينه، سمعناك انك انت واحد المره تعتقلتي انت وولدك صغيور. هي اعتقلوني انا وولدي صغيور، ما دايره حتى حاجه، لقاوني باركه انا وياه في الجريده دايرين ديك حمله تمشيطيه، لقاوني باركه مع ولدي، قالوا لي اش باركه ديري هنا؟ قلت لهم ما كندير والو، قالوا لي نوضي انت راك هنايا كتسرقي عباد الله قلت لهم انا ما كنسرق والو. داوني للكوميساريه ديمومه الساتيام، دخلوني دوك البوليس جينيرالي في الجيول، قالوا لهم لا هاد السيده عندها ولدها ما نهبطوش دري صغير كيرضع. اش قال الضابط اللي مهبطني؟ قال لي لا حنا غنعيطوا على الوكيل وغتسمع بودنيك. عيطوا على الوكيل، قال لي راه عندها المونتيف راها بالجرم ديالها ومعها ولدها خصها تهبط. الوكيل سينا الورقه، عيط على
البرقادي شاب ديال الجيول قال ليه هبطها هي وولدها راها معتقله عندها اعتقال. الاخت امينه كنتي كل مره كيهبطوك ب 48 ساعه. هذيك 48 ساعه قتلوني بها، عندي شي 1048 ساعه بقاو يجمعوا لي في 48 ساعه، يجمعوا لي في 48 ساعه لدرجه صيفطوني بها للمحكمه وما خلاوش الوكيل يطلقني. جا تبعني اوفيسي من لابي جي تيكون مع الحاج فريد، تبعني حتى للجيول وكتب لي اعتقال في المحضر ديالي. واش هما صيفطوك بغاو يتهناو منك ولا بغاو يتهناو مني حتى قهرتهم ديك 48 ساعه. وشنو السبب اللي كانوا يخليهم يشدوك في ديك 48 ساعه؟ كنكون كنسكر، كنكون مريحه بشي قونت، كنكون كندور، كيسحبوني كندور باش نسرق ولا هادي، كيهبطوني مني كيلقاو عندي لا بلانات لا والو، صافي كيديروا لي 48 ساعه كنخرج مع عند الوكيل. دابا انت بحال وليتي مشبوهه ولا هو كيشوفوك كيشوفوني كيشدوني. كيشدوك يعني. الاخت امينه سمعناك انك ضاربتي شي مره في الحمام ورونتيها. ضربت في الحمام، تبعوني شي وحدين سارقاهم ودخلت الحمام. هادشي عاماش؟ هادشي في 97. في 97 عطاوني 6 شهور عليهم. اشنو كنتي دايره؟ كنت سارقه شي وحدين وسلت عليهم انا وصاحبتي وهربنا ودخلنا الحمام. شافنا شي واحد فيهم تبعونا للحمام، دخلوا عندنا الحمام فيه العيالات بداو يغوتوا، بدينا نضاربوا معاهم بالسطوله وبالقباب وداك الشيء، تا خرجوا العيالات من الحمام، جابوا الحمام سد علينا، هرسنا ليه الباب هربنا. مشى شكابينا في الكوميساريه، من الوقت اللي مشى شكابينا في الكوميساريه ما تاقوش به، لحد حنا باقيين دريات ديك الساعه صغار، ما تاقوش به. طلقونا، ملي طلقونا مشى دار شكايه لوكيل الملك، عاد جاو داونا وحكموا علينا ب6 شهور. 6 شهور اللي دوزتهم؟ 6 شهور انا وصاحبتي، 6 شهور. من بعد خرجتي ومن بعد كان شي اعتقال اخر؟ من بعد خرجت عاوتاني تعتقلت انا وصاحبتي على السرقه عاوتاني. دائما كان على السرقه؟ لا، وكاين شي وحدين ضربوا جرح. اش كنتي كضربي دريات؟ دريات لحين تشينيت ما دوك اللي كانوا كيقولوا لي مخسره وكانوا كيعايروني وعقدوني، وحقدت على البشريه وحقدت على الدريات وحقدت في حياتي، هما اللي ضربت. شحال من واحد قلتي لي؟ نقول لك الاسماء ديالهم. شحال من واحد ضربتي لا بدون ذكر الاسماء؟ ضربه 3 دريات و2 دراري. دابا هذيك الضربه اللي ضربتي تما ما تكونش هي السبب اللي خلاتك انك كما قلتي تولي حاقده على المجتمع؟ لا، انا حقدت مني تضربت الوجه، حقدت انايا، ما بقاش صافي، واخا دير لي اللي درتي لي صافي وليت حاقده. انا وليت لا بالي الواحد وجبدني وبغى يدير معايا شي حاجه كنضربو، قبل ما يضربني قبل ما يبدا بيا قبل ما تغدى بيا ونتعشى بيا نتغدى بيه. دابا انت ملي كتضربي شي واحد كترتاحي؟ كيجي حاقرني ما كيعرفش راني عندي الموس ولا عندي 7 نقشات ولا بوانيره، 1 3 ما كيجي فاش يهدر حتى كنعطيه صافي. والله يعاون بغيتي ديكلاري سير غنمشي للحبس، ما بغيتيش ديكلاري انا غنبقى في السيفيل. ما كانش شي واحد انت كتضربيه وكيدير لك تنازل ولا كيبعد منك؟ غنقول لك واحد الكلمه، عمر شي واحد ما دار لي تنازل على قبل القباحه ديالي، ما كنتش كنصبر حتى واحد ما دار لي تنازل، اللي ضربته ديكلارا كنمشي ندوز الحبس. اخر وحده راه كتبيع الكار، وحده قهوه ميلازو ضربتها وخديت عليها 2 شهرين. لحنتاش قلت لهم راه فايته ضارباني، ولو ماشي هي اللي ضرباني. الاخت امينه ما ندماش على هادشي اللي دوزتي؟ لا، ندمت عليه من 2002، ندمت على هادشي وقلت كون ما دخلتش الحبس وما تبليتش وبقيت مقابله وليداتي. دابا راه عندي الوليدات وليت ربات بيت، وكنطلب من الله ومن هاد الجيل اللي طالع والدراري الصغار والدريات الصغار مساكن ما يعيشوش داكشي اللي عشتو انايا، لحنتاش داكشي اللي عشتو انايا خايب ليهم، حتى انا ندمت عليه. كنبغيهم يعيشوا شي حياه زوينه، يخدموا، يديروا مستقبلهم، يدبروا على شي خدمه زوينه، يقراو، يوصلوا شي حاجه، يوليو في المجتمع، ما يوليوش بحالي انايا، لحنتاش انايا صافي بوريه. انا دابا كنطلب باش نمشي عند ديك الناس اللي قال لهم الملك عطيو المساجين دوك القدام، عطيوهم باش يعاونوا تما ويبيعوا ويشريو، وما عرفتش فين نمشي. الاخت امينه الا عطيناك العقل ديال دابا والصغر ديال داك الوقت اللي كنتي منحرفه فيه، اشنو كنتي غديري؟ كون كان عندي العقل ديال دابا بداك الصغر، انا من نحارف من تبلع ما والو، كره خدامه وعندي محالي وعندي وليداتي وعندي اي حاجه كنتمناها في حياتي كوني وصلت ليها، ولكن ما كانش عندي العقل، كنت دريه صغيره وطيشه. كون كنت بعقلي بحال دابا يعلم الله اش كاين.
الاخت امينه، نعم سيدي. بغيناك توجهي لنا واحد الرساله ياه. لهذا الجيل هذا اللي صاعد وغادي في الجهد وباغي عاشق الانحراف، بغيناك توجهي ليه شي كلمه. نوجه ليه الكلمه لحين انت شي حنا ما لقينا بداك الشيء والو، وهذا الجيل ديال دابا كنطلب منه وكنطلبو يسمعني، انا بحال ختو بحال مو بحال اي حاجه. اسمع مني اوليداتنا اللي طالعين دابا وبنياتنا، كان والجيل الطالع الصاعد دابا كنقول لكم ما ديروش شي حاجه تدخلوا عليها الحبس، لحين الحبس خياب ما بقاش كيما كان. الحبس القديم كان زوين، كان فيه اي حاجه موفره لك، اما دابا ما موفره لك والو غير العصا ويعايروك ويعايروا لك والديك، وتعيش واحد حاجه في واحد حاله لا يرثى لها. لحين الحبس تيبقى اصلا غير حبس، ماشي بحال تخرج الحريه، تبيع وتشري، تاكل وتشرب، تخدم، تقلب على قهوه، كارصون في قهوه. المهم راك الحريه وراك مبعد من دوك الشبهات ديال السجن، داك الشيء ديال اللي غادي يوصل داك القنت ما عنده لاش يوصل ليه. وكيف ما كيقولوا الاخت امينه، كيقول لك سول المجرب لا تسال لا الطبيب. سول الطبيب. اللي كتكون عنده تجربه في الحياه وعرف وشاف راه هو اللي كيكون فاهم الحياه مزيان. ونقول لك واحد الكلمه، شي هاد الحياه لا بغى الواحد يعيش فيها وهو يدخل سوق راسو، ما يدير مشاكل، ما يمشي يسرق عباد الله، ما يمشي يبيع داكشي الخايب اللي كيبيعوا الناس، ما يدير حتى حاجه، يكون معقول ويصلي ويتقى الله ويشوف ربي اش غادي يدير معاه. والحمد لله. وتا دابا غنقول لكم واحد الاغنيه كنا كنغنيوها في الحبس، وغنتسمعوها وتعرفوا بان الواحد راه كيكون في الحبس مهموم ومغموم ومديوم وحزين. يا مالي ويا ربي مالي، كي الاول كيف الثاني، والاول ما هناني والثاني وزاد بلاني. ما تقولوا حتى شي كلمه، الدار بيضا وجاتني ظلمه، عكاشه وجاتني ظلمه، راه المدير كاين تما. كنت البنيه ولات البنات، وليت نسهر وليت نبات، شرفي مشى بالقنات، راه ليا من الغادرة بيا، واللي ونهار الجنايات تما ورا الروح فنات. سمعوني يا سادات راني مشيت جنايات. الاخت امينه، نعم سيدي. ما سخيناش بك، ان شاء الله مازال غنعاودوا معك حلقه اخرى ان شاء الله. الى هنا ناتي الى نهايه هذه الحلقه، والسلام عليكم.